الله الرحمن الرحيم. خلصنا الفول بتاعنا واحلى فول لرمضان. كل سنه وانتم طيبين يا احلى متابعين ليا في الدنيا، ويعود عليكم رمضان بخير، وعقبال السنه الجايه تبقوا يا رب كده بزياده، مش ناقصين ابدا حد ولا حد ينقص منكم. دلوقتي بقى احنا ضربناه ضربه حلوه، عشان احنا الاطفال بتاعتنا بتعمل ايه؟ بتاكل الميه وتسيب الحب. لا احنا كده نضربه احسن. بصوا بقى القوام بتاعه، ما حطيناش الا جزرايه والحبات الطماطم بس. بصوا بقى، بسم الله بسم الله. بصوا القوام بتاعه، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله. طحينه بقى تحطه، زيت زيتون، اي حاجه بقى ايه تحطه. انا ما حطيتش حاجه خالص الا هو زيت زيتون. وهنحط الملح بتاعنا